من الزيتون للعرس، شربة. الله الله، أرجوك، الله الله الله، الشربة. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم، مرحبا بكم، إن شاء الله تكونوا بخير وبصحة جيدة. أوندينيغ مرحبا يسوان، إن شاء الله بخير إثتيليم. وقبل هذا بدو la vidéo بوسيكي بغير كان وندينيغ سمحتي طاس طاسي ما يطلق في اللاون اللي غني غاوند سرسا une vidéo تيتسرسغارا لا خاطر اللي ساغ ال problème يكون ال portable نينو وسرسغا وند دي المنتدى دي la chaîne، يعني يلا يهلك كان ما ممكن قارن ثور. الحمد لله هذا يخدم ان شاء الله. قبل كل شيء حبيت نقول لكم سمحوا لي بزاف بزاف على كي طولت عليكم. كنت قلت لكم نحط لكم فيديو ما حطيتوش، الله غالب كان عندي يعني مشكل مع ال portable تاعي وكنت حطيت لكم في المنتدى. دوكا الحمد لله راهو يعني فرا المشكل ان شاء الله. نولي للفيديو تاع اليوم، راح نشارككم مقتطفات من العرس اللي كنت حضرته. هذا عرس تاع بنت وليد عم راجلي، راحت عروسه، نقولها ربي يهنيها ويسعدها ويرزقها بالذريه الصالحه. بغير وندملا quelques étapes مغرا حضرا تاكيدي لي سنميس عميس بوركازي وكدان تيسليت اسيني غاتي هنا اتي سوق مربوز تي رزق السدريه يصلحن حتى الجماعة الناظنات. نتمنى غتولي مثل فيديو لما تقرايت تثرس les j'aime، les commentaires، les partages. نتمنى تتابعوا la vidéo للاخير، ما تنسونيش ب les j'aime والتعليق وال partage، ونقول لكم فرجه ممتعة. صوبي فاسنين. صوبي فاسنين. اني فين دير دي قادومي، c'est bon. العشاء واش حطوا لنا؟ حطوا لنا شربه، طعام بالسقيه واللحم، اللحم تاع البقريه. في بلاد قبايل حنا يديروا يطيبوا حب تاع البقري. من سي سرسنا غد شربه، طعام ذو سقيس وكسوم مكسوم بوزقر ما كنت سنم دي ثمورت القبايل داك سوم بوزقر انست. الكسكس وين راه؟ طعام الكسكس صح طعام وحمل غيرها كان شربه صحتك. هنايا راهي توري لكم في السقيه يعني واش فيها الخضرة، اللوبيا، القرعة والزروديه والحميصه. ثاني يعني وندمال اسقني ذا شو يسعى ثرى انو غالا وين كنت سبيت نولو وين راهم يطيب إيه من الزيتون عقليتي اختي ديت مغرا هاكا. لا لا الشفوعه نعم ايه ولا شوية تفغ وين وكرايف انا فوا ان شاء الله تاع وجهك كان. انا مازال كنخدم les vidéos غادي ندير. ايه وليتي. ايه شحال على باليش انا ما على باليش. وغالا وغالا. d'accord d'accord. بوغ كملتي مثلا. Les premiers رحنا 1800 et quelques. Voilà دي قديما. اما انا في مولانا ولا ترجو جنسي. Voilà. كاردي اللغة لنا. كان يونس انا كاردي من انا. عمرت الناس. deuxième وي دار ثم دليل. صافي تشانا قريبه تفاك. شرالين. مازال داك الزوره ديك من هي قيميها ها نيطوايين كلش. Voilà بعد ما خلص العشاء يعني تعشاو كامل، دوك راهم ينيطوايو. حنا عندنا يعني les jeunes هما اللي يعني يسربيو ويديباراسيو والبنات يغسلوا الماعن. نكونوا غورنا دي ثمورت القبايل يعني les jeunes تسربيان تنيطوايين تحداين سيريت الحوال ثلاثيني بغانا تروح خميسه تويثه بواطيس الكاطو يدس. اللي حبت تروح لدارها تدي معاها بواطه تاع الحلوى ديالها. وهنا نوري لكم جماعة الاخرى راهي في الدار تقصر او ندملاغ الجماعة النظن. الله يبارك الله يبارك. شوفاج traditionnel نكونيا معليش تغلطك قجان قجان نسعى moderne تاعي سرقوله نسعى سرقوله moderne نسعى داغن تقليدي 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 très important. نعم حضرت شباب شاويش. لا الله يبارك حليلي ما درنا كيف يشوفوا لنا حاجة. يا حاجة استغزي العمرين والله هاري بس سمعنا هذا هذا غورم والله سمعنا هذا هذا حاجة تتصل ويكفي دار والله عندنا كتدور الاربعة. ادو غاي مالي فيسبوك. هذا فيسبوك. شي فيسبوك والله ما زانت. يوتيوب لا قادومي ولا قادومي. هذه عروسه جديدة غير كيما راحت عروسه، ربي يهنيها ويسعدها. تاكي تيسليت تاجدة كان كنت دا تيسليت اتيهنا ربي وتيدي رزق سدريه يصلحن ما شاء الله. صافي تسنيم، صافي تسنيم، تسنيم ما شاء الله ما شاء الله. ديري هكا، ديري هكا، ما شاء الله. تفشي تفشي، ديري هكا تفشي تفشي. صدق هاكا انا زربه كيديروا لي الفيونسي. الله يبارك. اسيني خدمة سكة فين تبغى والله ماكش ما خامس لا سي عفار، لا سي عفار طيح. الناس ماشي لا كي نقنتيك والو والله تبالو العبد يتسوفري وين يجادل. وهنايا le lendemain رانا نستناو دار العريس يجو يدو العروسة راهي قاعدة. ما اسكني قلغلا نتراجعو غخام كسلي غادا سنا داوين تيسليث. يمة العروسة نقدروا نشطح la vidéo. انا سي ناس يمة العروسة. اش كنسخن تسخن ال congélateur اللي كتطبس. خيزة والله ما شاء الله الله العظيم. حنا عرسنا traditionnel. Voilà عجبك الحلقة ولا انت هنا نبات معاك. هادو بنات عم العروسة تيجي سيس عمي ست سليث، يعني خاصك انه لاش ال disc-jockey ني ثغراتين نيتو ومعنا ثلا l'ambiance، يعني نسعدا un bon moment، نقيم نقصر نضصا نمبوالا طاسيا ونملالرا، يعني كي كيحمل يعني في مغريوين شغل يعجبيد الله يبارك تمغرايا كاع كيما راني نقول malgré que ما كاش يعني زغاريت وداك الهولو كامل، بصح جوزنا un bon moment، يعني تلاقينا قعدنا قصرنا وضحكنا، عندنا مده ما تلاقيناش مع هذا البلاء عافاكم الله. بصح الحمد لله جاز bien الله يبارك، وربي يهنيها ويهني جميع البنات. فضان تصحى لهنا ذاين الله غالب يا الصغرير معنا ذاين الظروف كنقارن. مرحبا يسكت، مرحبا يسكت. اش يستك؟ ان شاء الله يا ربي. Voilà راهم وصلوا دار العريس يدو العروسة، وهنايا راهم يسربيو الحلوة والكازوز. سمحوا لي ما جوزت لكمش هذوك السنيوات تاع الحلوة نسيت. بصح الحلوة كانت يعني شابه ويعني كانت بنينه هايلة. فرقا يعني الكازوز والحلوه سمحتي لي تغود سعدا غير سنيوات الحلوة امعنا تلا الله يبارك تزاد تزيدات وترنات ملح. Voilà الكاطو تاعنا la photo ذايا هذه مليحة. انا ودوكا رايحين قشها والحلوه وسمحوا لي نسيت الحلوة وكامل نسيت. بصح حنا في المنطقة ديالنا الطفلة تدي يعني بزاف، que ce soit الفراش والحوايج يعني الفاليزات والحلوه يعني يدو des caisses والسنيوات. و le lendemain الصباح تاعها تاني يزيدوا دارهم، الناس دارهم كيروحوا ليها يدوا لها السنيوات. Voilà alors سمحتي ونسعد غير يعني كلش ما كتساوين القشيس معنا نكوني غورنا la région تاقشيش تتاوي غطاس يعني ما تادولي ما تيفاليزين نلقاش الحلوة تساوي des caisses ذا غنترنو سنيوات وزكاني ذا غنسرنوني مولاني السنيوات. Voilà. القبائل واش يدو. خلاص دوكا خلاص gaz de ville les couettes. Voilà راهي رايحة العروسة خلاص. نتمنى البنات تدعوا لها ربي يهنيها يسعدها يبارك لها في زواجها. هذا تغلي فراش يماها راهي سلفتي وعزيزه عليا بزاف بزاف. تاكي يما ستانوطي والوغ عزيز في طاس طاس دعم تاس تيهنا ربي تيسوق مربوط تيرزق صدريا يصلحن العقوبة يوكرت حدايا العقوبة كامل البنات. وهنايا كنت تلاقيت مع متتبعه وفيه للقناة تكون لدار العريس، عقلتني يعني من صوتي، هي فرحت وانا فرحت. من لا avec une abonnée يعني ستيلياس ايسلين تتفرح انك فرحه. تويزي لويزا يعطيك الصحة. حمراء ولا لك حمراء ولا في كل سقاس غتسبغرس الكاطو. انا خدمها بصح الكاطو. صحيح الكاطو مغلاتي وكذا. ان شاء الله ان شاء الله الله يسلمك يعطيك الصحة يا اختي. الله يعطيك الصحة الله يعطيك الصحة. يعطيك الصحة ميرسي. الله يبارك فيك. الله يسلمك. الكاطو خدمها abonnée 5 chaîne ديال يوتيوب. الله يسلمك ميرسي. روح دير لهنا الله يسلمك يعطيك الصحة. لهنا عندها ثلاث النساء ثلاث. هكا رست السليف. ان شاء الله صحة لهنا. شيشي bon route ma chérie. هنا وان شاء الله يعقوب الفريسين يعقوب الحدايد ان شاء الله. لهنا الصحة انا من غلات كي وكذي الخير ان شاء الله نربح الفلانه ان شاء الله نكون نربح الناس. في j'aime التعليق وال partage قلكم تهلاو في صحتكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جاكم ديال هنا التلويث ارثوفات ما يبغى ربه.